الحمد لوليه والصلاة على نبيه والغزن والعدل والنظم والعظم بالجزم بوحدته بكبريائه بسلطان وبإعلان وبإتقان وبيان في فرقان وحده لا شريك له وحده بوحدة موحدا بوحدة وحيدا واحدا بلا مدد وجدد ونصب ووصف في الكمال سبحان الله لا شريك له ولا نظير له ولا مثل له ولا مثال له ولا مقارن له ولا مقاسم له ولا مضاني له ولا مناظر له ولا جلد بلد ولد جسد رس وجد وند موضم له ولا جذب وصف طاب بيت حسم له ولا مقارن له ولا مقاسم له ولا مضاني له ولا مناظر له ثم نشهد أن سيدنا سندنا محبوب ربنا جدلنا ونزلنا إيماننا مبين فرقاننا هذه سبيلنا رونق جدراننا وعدوة قدوة رتبة حسنة وبدلائله الكاهرة الغالبة الظاهرة الباطنة شهد إلى سدرة المنتهى في ليلة المعراج كشفت دجى ثم دنا ثم دنا ثم دنا ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل يا رسول الله